ودي حاجه كمان مهمه، قال ان انا بعرف اعمل علاقات مع الناس، زائد حاجه مهمه جدا الحصول على جوده الاستقلاليه. قالك ان الاشخاص اللي عندها حدود بقى عندها نوع من الاستقلاليه اللي جودتها عاليه، الحريه اللي هم فاهمينها رايحه فين وجايه منين. ودي حاجه من الحاجات المهمه جدا، الا وهي ان انا لما بيكون عندي حدود يا جماعه بحس بالحريه. ليه بحس بالحريه؟ بحس بالحريه لانه ببساطه شديده انا لما بعبر عن حدودي فانا في الاصل بعبر عن مشاعري، فانا بالاصل بعبر عن افكاري، بعبر عن قيمي، بعبر عن معتقداتي، فبالتالي بعبر عن ايه؟ عن هويتي. الهويه، الايدنتيتي بتاعتي، الهويه بتاعتي. يعني ايه؟ يعني الاشخاص اللي ما عندهاش حدود هي في الاصل مش بتعرف تعبر عن هويتها الاصليه. الحته دي مهمه جدا جدا ان انا اقف عندها. يعني نص الناس، لا والدراسه كانت بتقول ان اكتر من 90% من الاشخاص هم اشخاص فيك. يعني ايه فيك؟ يعني دي مش طبيعتهم الحقيقيه. زي ما دايما بقول ان الحدود بترجعنا للاصاله بتاعتنا. الاصاله بتاعتنا، الحدود بترجعنا للاصاله. الدراسه دي قالت انه 90% واكتر من 90% من البشر بيكونوا فيك. دي مش الكينونه بتاعتهم، مش الهويه بتاعتهم. ما بيعرفوش. الناس ما عندهاش حدود ما بتعرفش تعبر عن افكارها الشخصيه، ما بتعرفش تعبر عن مشاعرها، ما بتقدرش تعبر عن قيمها، وما بتقدرش تعبر عن القناعات بتاعتها. فبالتالي اللي ما بيقدرش يعبر عن ده بسهوله، ده ما بيعكسش للشخص اللي قدامه هويته، الهويه بتاعتي الحقيقيه، الايدنتيتي بتاعتي.